السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه الفيديو اللي غنصحح فيهم دو زيكزارسيس من ليكزامان ريجيونال ديال لا فونكسيون لينيير اي لا فونكسيون افين. دونك ليكزارسيس 1 على لا فونكسيون لينيير. علاش لا فونكسيون لينيير؟ دابا هادو هما لي دوني اللي عطينا، ولكن باش غنعرفوا بلي هادي سي اون فونكسيون لينيير، هادي لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا فونكسيون لينيير باسكو il passe par l'origine، يعني كيدوز من الاصل من هاد لو بوين دانترسيكسيون. اذا ما دازتش من هنا ما غاديش تكون فونكسيون لينيير. وماشي مادام انها فونكسيون لينيير يعني خصنا نعرفوا بلي اف دو اكس ايكال ا اكس. هذا حيت الا ما عرفناش لا ديفيرونس اونتر لا فونكسيون لينيير اي لا فونكسيون افين ما غاديش نقدروا نجاوبوا على دي زيكزارسيس. دونك هنا لا كيسيون 1 قالوا لنا ديتيرميني ليماج دو 1 بار اف، ما عندناش اف لي اكس ولكن عندنا لا ريبريزونطاسيون ديالها. الله يرضي عليكم ملي كنقولوا راهي الا مشى لك هاد لا كيسيون، هادوك لي كيسيون اللي جايين غادي تغلط فيهم. دابا المشكل هنايا الا شفنا مثلا 2 راه كاين اللي كيقول لك اف دو 1 ايكال 2. واش هذا صحيح؟ راه ها لاكس دي زاكسيس، ها اكس كاين على سطح الارض، ها الجبل كاين ايكغيك حيت كيكون واقف، اذا ايكغيك هو اف دو اكس. دونك الله يرضي عليكم ما تخلطوش، راه هنا هادي ما صحاحاش، راه اف دو حيت شنو كيكون هنا؟ كيكون اكس، وهاد اكس شنو هو 2. اف دو ايكال 1. وماشي غناخدو ليماج اللي بغيت فين كيتلاقاو هنايا في هاد لا دغوات هادي، يعني كيتلاقى مع 1. دونك اف دو ايكال 1. عاوتاني هنا ولكن هنا لا كيسيون 1 قالوا لي انا ليماج دو 1 ماشي ليماج دو 2. اذا هادشي غير باش نشرح لكم حنا اللي بغينا ليماج دو 1. اف دو 1 ايكال الا طلعتي 1 ودرتي هادو، دونك هادي شنو هي؟ هي 1 2000 0,5 دونك ايكال 1 2000. هذه هي ليماج دو 1 par f لي x par la fonction f. La deuxième question, déterminer f de x. f de x كنحددوا لك شنو هي f de x. La fonction linéaire يعني كيفاش كتكتب f de x égale à x. Donc on cherche a égale، ما غاديش نمشي ندير f de 1 moins f de 2 بحال لا فونكسيون افين، ندير لا فونكسيون f de x sur x. باش كنبدلو x غنبدلو ب 2 ولا ب 1 اللي بغيت، وغندير f de 2 sur 2. هذا x égale f de 2 égale à 1 demi. donc f de x بلا ما نمشي نحسب هذا عطينا 0,5 خليها سو فورم ديال فراكسيون 1 demi x. هذه هي لا فونكسيون f. حتى الا خدمتي بهذا راه غتعطيك 1 demi x. وكنردوا البال لهادشي، ما تغلطوش في السؤال الاول باش ما يمشيش لكم الاسئله الاخرين. La deuxième question, calculer f de 2. La troisième question. Donc f de 2 راه déjà كاينه égale à 1. دابا نعاودو نحسبوها. f de 5 كتمشي لهنا x كتمشي 5 كتقول لي x نوض من هذيك البلاصه غنريح فيها. دونك هي 1 demi fois 5 كنبدلو x ب 5 égale à 5 sur 2. صافي. دونك ليماج دو 5 سي 5 sur 2. هذا ليكزارسيس 1 وكناخذ 2 بوين ولا 3 بوين ديالي. ليكزارسيس 2 على لا فونكسيون افين. دونك غتلقاو لي دو زيكزارسيس في لا ديسكريبسيون باش تحاولوا تخدموا قبل ما تشوفوا لا كوريكسيون ديالهم. سوا جي اون فونكسيون دونك اكزارسيس 2 سوا جي اون فونكسيون افين. دونك هنا عاوتاني ردوا البال ما بقاش لينيير. une fonction affine يعني لا فورم ديالها ax plus b ماشي ax بوحدها، كاين زايد عندنا b tel que h g de 1 égale à 5 هادو لي دوني et g de moins 1 égale à 3. صافي هاد لي دو دوني كافيين. في لا فونكسيون لينيير الا رديتو البال كيعطيكم مع وحده حيت ها وحده اللي غتحتاجو. في لا فونكسيون افين فين كنحتاجو بجوج، خص يعطيني دو بوين بلي كوردوني ديالهم. لا كيسيون 1 ديتيرميني جي دو اكس. دونك جي دو اكس سي اون فونكسيون افين، دونك جي دو اكس ايكال ا اكس بلس بي. دونك ا اون ديتيرمين ا ايكال غنديرو جي دو 1 موان جي دو موان 1 ولا جي موان 1 تسبق اللي بغيتي. دونك ايكال جي دو 1
moins g de moins 1 sur 1 moins 1. عرفتوا البال هنا حيت كاين موان ديال لا ريغل عاد كيتلاقى مع هاد موان 1 كيولي بليس 1. ماشي دابا الغلط اللي كديروا بزاف هو ان كديروا جي دو 1 موان جي دو موان 1 كترجعوا للسطر كديروا فيها 5 موان 3. لا راه جي دو اكس اكس هذا هو اللي كنحط هنا وهذا كنحطو هنا. هادو مازال ما غيتدخلوش هادو حتى لا دوزيام لين فاش غادي نبدل. دونك جو شونج جي دو 1. دابا غنحيد جي دو 1 وغنحط بلاصتها 5 موان جي دو موان 1. جي دو موان 1 سي 3. تبع راه يعاونوني هادو. هنا عندي 1 موان سي بلس 1 égale à 5 moins 3 c'est 2. 2 sur 2 égale à 1 sur 1 c'est 1. يعني جوج على جوج هي واحد. دونك غنرجع نبدلها ب 1 هنا. دونك جي دو اكس égale à 1 اكس بليس بي. وحنا 1 اكس كنديرو غير اكس بلا ما نبقاو نكتبو ديك واحد اكس. 6 هي 6 في واحد. دابا اون شيرش بي. بي اشنو غادي نديرو؟ غنبدلو اكس بشي نومبر من هادو اللي بغيتي 1 ولا موان 1 بحال غيعطيني لو ميم ريزولطا. دونك جو شونج اكس بار 1 جي دو 1 ايكال 1 بلس بي ايكال ولا نرجع نسخر باش ما نخربقكمش. جي دو 1 جي دو 1 غنبدلها ب 5 كنحيد وكنحط. حيد هذا حط هذا 5 ايكال 1 بلس بي. الا جبناها لهنا غتولي موان 1 égale à B. 5 moins 1 c'est 4. Donc B égale à 4. Alors G de X غنرجع دابا لهنا ونحط A و 1 و B 4 وغتولي عندي X plus 4. Donc هذه هي la fonction G. بقاو ليا 2 questions 3 questions. Donc la deuxième question calculer J-5 et J-2 l'image de moins 5. يعني هادو ديال الأسئلة اللي ما نزقلوهمش. جي دو موان 1 جي دو موان 5. دونك غنمشي لهنايا وغنبدلو اكس بموان 5. دونك غتولي عندنا موان 5 بلس 4 ماشي موان 9. مشيتي الا درتي موان 9 تماركاو عليك 5 ماركيتي 4 راك خاسر بواحد. شريتي واحد الحاجه ب5 دراهم بعتيها ب4 دراهم خسرتي درهم هي موان 1. دونك ليماج دو موان 5 سي موان 1. Calculer l'image de moins 2. Donc la même chose, on remplace x par moins 2 plus 4. Donc j'ai perdu moins 2 et j'ai gagné 4. Donc j'ai gagné 2. ربحت جوج. خسرتي جوج ربحتي 4 يعني راك رابح بجوج. J'ai moins 1. Donc la troisième question, calculer l'antécédent de 8. هنا يقدر يقول لك calculer l'antécédent يعني بحال الا قلتي l'antécédent de 2 c'est moins 2. l'image de moins 2 c'est 2. l'antécédent de 2 c'est moins 2 باش تعرفوا الفرق. يقدر يقول لك هنا calculer le nombre qui a pour image 8. donc le nombre qui a pour image 2 c'est moins 2 يعني العكس. هنا كنقلبوا على x ماشي غنمشيو نحسبوا ليماج دو 8. الا مشيتي حسبتيها راه غلطتي. جي دو اكس ما عرفناش شحال كيساوي. ليماج ديالو هي 8 يعني لونتيسيدون دو 8. هاد اكس هذا غنقلبوا عليه وباش نلقاو اكس كنديروا اون ايكواسيون دو بروميير دوغري. جي دو اكس غنبدلها ب اكس بلس 4. اكس بلس 4 كنحيد ونحط غنرجع بلس هنا غتولي 8 موان 8 موان 4 ايكال 4. 8 ناقص 4 هي 4. Donc x égale à 4. Donc l'antécédent de 8 c'est 4. Ça signifie que g de 4 égale à 8. يعني إلا حسبنا الصورة ديال 4 هنايا غنلقاوها كتساوي 8. هادشي اللي كيعنيو بها. Représenter la quatrième question, représenter graphiquement g dans un repère orthonormé. إلا قالوا لنا dans un même repère يعني اللي كانت فيه f هو هذاك ما قالوش لينا هنا قالوا دون ان روبير. انا غادي نعاودو نديرو ان اوتر روبير. انا خليت هذاك نيت غنجي لهنايا وغناخدو دو بوين. اذا عندي انا غناخد حيت عندي هنا صغار غناخد ارقام صغار باش ما نمشيش بعيد ولكن في الاخر اللي خديتي راه مزيان. جي دو اكس ايكال اكس بلس 4. دونك من الاحسن ناخدو هادو اللي عندنا هنايا هادو كيبانو ليا مزيان. جي دو 1 ايكال 5
يعني 1 2 3 خاص نتوما تعبروا، يعني يكون داكشي مقاد. جي دو 1 يكون هذا اوغتوغونال وهذا يكون اوغتوغونال. ها لو بروميير بوين. لو دوزيام بوين جي دو موان 1 3 موان 1 فلاكس دي زابسيس موان 1 2 3 هي هادي. دونك كناخدو دائما ما ديروش هادشي هاكا كنديرو هنا اوغتوغونال يعني يكون عمودي، ماشي غير نجيو نحط المسطره هاكا ونرسم، لا. دونك هذا لو دوزيام بوين وكناخد صافي. انا الا عندي دو بوين كافيني غندير هنايا لا ريغل. دونك كنرسمو لا ريبريزونطاسيون لا دروات. دونك شنو مسمينو هما ما سماوش، دونك غنسميو حنايا دي ولا ديتا لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا فونكسيون جي. نتمنى انكم استفدتوا من لا فيديو، وحاولوا دائما تشوفوا لي فيديو بريسيدونت باش تفهموا مزيان هادشي كامل. نتمنى لكم التوفيق ونلتقاو فيديو اخر ان شاء الله.